السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الثاني من الكتاب سيكولوجية المال. إلا كنتي أول مرة كتشوفني، هذه القناة مختصة في تلخيص الكتب تعطيك فائدة الكتاب بلا ما تقراه. إلا عجبتك الفكرة ما تنساش تخلي لي أبوني لايك وتعليق ليشجعنا باش تخلينا ديما مستمرين. مورغان هاوسل تيبدا لنا هذا الفصل بواحد الحقيقة اللي بزاف ديال الناس ما كيعطيوهاش أهمية. قال لك أعظم قوة في العالم ماشي هي الفلوس وماشي هو الزهر، ولكن هي مضاعفة الوقت. كيفاش؟ العقل ديالنا ما كيتصورش انه فاش تكون شي حاجه صغيره دغيا كتكبر. يعني مع مرور السنوات ما تيردش ليها البال. بحال شي دري صغير الا كنتي ديما كتشوفو من الصغر ديالو، راه ما كتردليش البال فاش يكبر، ما تتعرفش كيفاش دار تا كبر. يعني حيت انت كتشوفو ديما. الشخص اللي يقدر يشوف هو اللي يقدر يبان ليه الفرق، وهو الشخص اللي يقدر شاف هو صغير وما بقاش شافو حتى كبر. هذاك تيقول لك كاين فرق. اما انت اللي كنتي كتشوف الحاجه ديما ما كيبانش لك الفرق. كيعطينا واحد المثال بواحد الشخصيه، وارن بافيت، كان واحد من اغنياء العالم. الناس كيشوفوه بلي هو عبقري في الاستثمار، يعني خطير هو في الاستثمار، ولكن الناس ما عارفينش بلي هو راه بدا بكري الاستثمار وبقى مستمر تا كبر. قال لك هاد الشخصيه ربحت 90% من الثروه ديالها، 90% من الثروه ديالها من بعد 65 عام. حيت الفلوس كتكبر شويه بشويه، قد ما خليتيها ومستمر انت اطول قد ما كتكبر مع الوقت. نعطيك مثال. قال لك مثلا شجره الزيتون في الاول ديالها كتعطيها بزاف ديال الماء، العنايه، وانت راه ما كتستافد منها والو، ولكن غير كتعتني بها بيد ما تكبر. ولكن الا صبرتي واحد المده تاع 10 سنين ولا 20 عام، راه تتولي تعطيك الزيت بواحد الكميه كبيره بلا ما تسقيها كيف الاول. قال لك الفلوس دايره بحال هكا. قال لك الا خزنتي الفلوس وبديتي كتستثمر بهم، راه مع المده راه تيبداو تيكبروا ماشي بحال الاول. قال لك مورغان اعظم سلاح مالي هو الوقت والصبر. وقال لك اللي كيبغي يربح بالزربه راه كيخليها بالزربه. قال لك ولكن اللي كيعطي الوقت طويل للفلوس، يعني عنده واحد النفس طويل، راه كاتبان ليه المعجزات مع الوقت. قال لك النجاح المالي النتيجه ديالو ماشي صفقه وحده كبيره، قال لك بل نتيجه الصغائر، ديك شويه من هنا وشويه من هنا شويه من هنا على مدى السنوات، عاد كيبان لك الفرق. هذاك هو النجاح المالي. قال لك السر ماشي تكون نابغه وتكي، السر هو تكون صبور. هنا قال لك مورغان النجاح المالي هو ماشي بشحال كتربح، ولكن شحال غادي تخلي دوك الفلوس انها تخدم عليك لواحد المده طويله. قال لك اللي عنده النفس الطويل راه هو اللي كيربح في الاخر. قال لك الفلوس اللي كتشوف عند الناس راه ماشي هي الثروه ديالهم، هادوك غير المظاهر. قال لك الثروه الحقيقيه هي اللي ما كتبانش، يعني الناس اللي خدامين في السكوات. قال لك الناس بزاف تيخدعوهم المظاهر. تشوف هذا عنده طوموبيل فيراري، هذا عنده فيلا، هذا عنده هادي، هذا عنده هادي، تقولوا هذا لاباس عليه. ولكن ماشي بالضروره الا شفتي هذا الشيء تقول هذا راه انسان غني او لا ثري. لك شحال من واحد تيشوف شي واحد راكب فيراري وغادي تيقول واو، زيدات وهذا لاباس عليه، ولكن ممكن تكون في الحقيقه انه شادها كريدي باقي كاع ما سالاها، او لا باقي ما خلصش فيها النص. قال لك الغنى ماشي في اللي باين، الغنى في اللي عندك وانت ساكت. قال لك واحد السيد يعني عنده طوموبيل عاديه، عادي يعني عايش مزيان، ماشي زعما مكرفس، ولكن عايش مزيان عادي، داكشي اللي بغاه تيديرو عايش، ولكن ما شاريش زعما اخر موديل في الطوموبيل. طوموبيل مزيانه زوينه تتشوفها تقول هذه طوموبيل، ولكن ما تتقولش عليه هذا راه لاباس عليه ولا شي حاجه. فهمتي؟ تتقول هذا عنده طوموبيل زوينه، عنده دار زوينه، هذا عادي ما تتقولش عليه لاباس عليه. ولكن الحساب ديالو في البنك عامر، والاصول ديالو خدامين عليه وخدام في السكات. كي تنقولوا حنا تحيد عليه العين. قال لك هذاك السيد هو اللي عنده الحريه الماليه واخا ما بيناش عليه. قال لك الغنى هو الاستهلاك اللي الناس كيشوفوه. قال لك اما الثروه هي الفلوس اللي كتدخل وكتستثمرهم وخدامه. قال لك الغنى كتوري للناس اشنو عندي، ولكن الثروه كتخليك عايش مرتاح وعندك الحريه الماليه بلا ما توري لشي حد اشنو عندك. قال لك بلا ما تنخدع من المظاهر، حيت اللي تيبان قدامك راه غير استهلاك ماشي ثروه. قال لك النجاح المالي
هو أنه تكون عندك القدرة أنك ما بغيتيش تخدم واحد النهار ما تخدمش، بغيتي تمشي لشي بلاصة واحد المدة طويلة بغيتي تمشي. يعني أنت فلوس كاينة عايش بها بخير وعلى خير، ما تتدخلش لراسك بأنه راه غادي نحتاج هادي ولا بلاتي خصني نعاود نخدم كتر باش نحتاج هادي. هاديك هي الثروة والنجاح المالي. وقال لك الثروة هي اللي كتعيش معاها أنت، ماشي اللي كتوريها لعباد الله. قال لك ركز تبني الثروة ديالك، ماشي تبان لاباس عليك قدام عباد الله. هنا مورغان تيقول لنا بأن الادخار ماشي غير تحسب شحال بغيت تحط شحال بغيتي دير شحال، لا. قال لك الادخار هو سلوك. قال لك ماشي ضروري يكون عندك شي مدخول كبير باش تبدا الادخار. قال لك المهم هو تكون عندك الرغبة أنك كتحط وتصبر لمدة طويلة باش يبانو النتائج. قال لك علاش الادخار مهم؟ حيت اللي كيدخر شويه بشويه اولا اللي كيخزن شويه بشويه هذاك تيوليو عنده قرارات من هنا لقدام. يحبس الخدمه عنده الفلوس هو مدخرهم، يقدر يعيشوا واحد المده طويله بدون ما مثلا يلقى خدمه اخرى، اولا يستثمر بهم ويدخلوا ليه فلوس اخرى ويريح مع راسو، اولا يسافر مثلا واحد الشهر ولا شهرين ما عندوش المشكل. يعني كيخليك انك كنتي مثلا نيت موظف ولكن باقي تدخر، يعني باقي ما استثمرتش. هنا الا دخرتي مزيان وكانوا عندك الفلوس راه تقدر مثلا ما عجباتكش واحد الخدمه تقدر تخرج وتمشي تقلب على شي واحده اخرى. هذيك الوقيته اللي انت كتقلب فيها انت دخرتي الفلوس وهي اللي معيشاك بدون ما تلقى واحده اخرى. يعني ما تتكونش انت خايف ولا كتضرب الحساب ولا، تتكون عايش مرتاح، النفسيه ديالك تتكون مرتاحه. ويقدر يمشي غامر في شي مشروع بلا ما زعما بلا ما يخاف. يعني مثلا انت راه خدام وكتدخلك الصرف وانت راه حاط واحد الادخار كتهز منه واحد القدر تمشي كديرو تستثمر به. نجح ما نجحش انت ما كتدخلش راسك لا راه ولا ما نجحش ولا ما صدقاتش، لا. علاش؟ حيت هو تيقول لك ديما المخاطره خصك ديرها في البال. يعني مثلا ملي تدخل في شي مشروع ولا شي حاجه راه ديما كدير نسبة الربح ونسبة الخسارة باش انت تتحاول دير الاحتياطات ديالك باش ما تطيحش زعما ما تخسرش 100%. وقال لك الا وقعت شي ازمه بحال كورونا ولا بحال المهم شي ازمه اللي انه ما محركاش القضيه ولا السوق ولا ناقص ولا ما بقاتش الخدمه ولا، قال لك هذاك الادخار هو اللي تيخليك تعيش به. يعني ما كتفاجئكش ديك الازمه اللي كتجي ما كتقولش ناري ما شحال بيوقع شحال بيجلس هذا الشيء. شحال ديال الوقت حنا بنا نبقاو حنا نشوفوا واش كاينه خدمه ولا ما كايناش. الادخار تيخليك تعيش واحد المده طويله. وكما تنقول لك الادخار راه من الاول ماشي انت يلاه دخرتي هذا الشهر هذا راه بغيتي تعيش به 10 سنين ما يمكنش. راه خاصك تدخر واحد المده وفي نفس الوقت هذاك الادخار راه كتستثمر به، والفلوس اللي كيجيوك راه كتصرف بهم شي حاجه وكتعاود تدخر ثاني. راه ماشي تدخري مره واحده وتخليها، راه اي فلوس جاتك تتحاول تقسمها شي حاجه للمصاريف وشي حاجه كتدخرها وشي حاجه للاصول. هكا غاديه. قال لك الادخار هو حمايه لذاتك. يعني الا جات شي ازمه كتلقى راسك عندك انت الفلوس. هنا مورغان تيهضر على واحد الفخ خطير. قال لك الناس تيبغيو يواكبوا المظاهر، طوموبيل جديده، دار كبيره اولا فيلا ولا قصر ولا شي تصافيره فاخره بروميير كلاس، تمشي لشي دول غاليين كي تنقولوا حنايا. يعني هنا شي وقع توليو مضطرين انهم يخسروا كاع داكشي اللي عندهم. داكشي علاش يقول لك المشكل هنا اللي ما تيدخرش الفلوس غادي يبقى ديما عايش تحت الضغط ديال الخدمه والظروف. الخدمه ما عجباتكش يعني خاصك تبقى انت في هذيك الخدمه واخا واكل العصا. علاش؟ لانه راه ما عندكش الفلوس اولا الظروف جا شي ظرف قاسح بيبقى ديما مبرزط وهذا ومنين بغيت نجيب هادي ومنين بغيت نجيب هادي. علاش؟ حيت انت ما تدخرش. وقال لك الادخار راه ماشي ناتج على شحال كتدخل شحال كتصرف. قال لك اللي كيتعلم يعيش قل من المدخول ديالو. مثلا انت كتشد 5000 درهم مثلا راه خاصك تعيش على 4000 درهم، ماكسيموم ديالك هو 4000 درهم اولا 3500 درهم على حسب الاستطاعه. راه ماشي كتشد 4000 درهم خاصك 4000 درهم هي اللي تصرفها، راه ما غتدخر ما والو، راه غادي تبقى هكاك بتبقى انت كل شهر تتعاود لك نفس الكاسيط. حيت هذاك الادخار واخا يكون بسيط راه مع الوقت حنا تنهضروا الادخار هو مع مرور الوقت راه تتولي فلوس نيت ديال بصح راه تقدر تستثمر بها. ولا اللي كيبغي يبان اي حاجه مثلا هو دخرها ماشي مشى استثمر بها باش تدخل ليه فلوس اخرى، مشى شرى بها شي حاجه.
وهاديك الحاجة إلا شريتيها أيوا بغيتي ترجع لها تاني زيرو. السر ماشي في تربح كتر، السر هو شحال أنت كتصرف، يعني خاصك تصرف ديما قل من المدخول ديالك. وكاينين دابا شي ناس راه كيصرفوا كتر من هذاك الشيء اللي كيدخلهم، ما عرفتش كي تيديروا لها، ولكن المهم هو عايش على مثلًا على 4000 درهم، تيصير 6000 درهم، كي تيجي ليها ما عرفتش. قال لك الادخار تيخليك تعيش حياتك بالشروط ديالك انت، ماشي على الشروط ديال الخدمه والناس. قال لك الحريه الماليه راه كتبدا من عاده صغيره، يعني واحد السلوك صغير كديرو تحت كل مره شويه شويه، هي اللي كتخليك توصل لداكشي اللي بغيتي. قال لك اللي كيدخل ماشي بالضروره يكون غني، ولكن كتكون حر ماليا. لك ديما دخل لراسك مساله الادخار، ولا غادي تبقى ديما مدابز مع الظروف. مورغان تيقول لنا الفلوس اللي كنخدم عليها اليوم راه مهمه، ولكن الغنى الحقيقي هو اللي كيبان مع مرور الوقت. قال لك ماشي مهم شحال كتربح كل شهر، ولكن شحال قدرتي تحمي راسك واحد المده وتخلي الادخار ديالك يكبر مع الوقت. واحد السيد عامل كان تيخدم كل نهار، داكشي اللي تيجي في هذاك النهار كيصرفو في نهار، يعني كي تنقولوا حنا طالب معاشو. داكشي اللي كيجيبو في النهار كتصرف، يعني اي حاجه المهم كتصرف، سواء في الدار برا، المهم هو خاصو يصرفها. هو اي حاجه كطيح ليه في يديه خاصو يحيدها ديك الساعه. قال لك ولكن لو وقعت شي ازمه ولا شي نهار وقع شي مشكل وخرج من الخدمه، راه غادي يبقى تيشوف فيه في جنابو. مورغان تيقول لك راه الاعتماد على الوظيفه بوحدها راه حساسه بزاف وما تعطيكش الاستقرار طويل المدى. مورغان عطانا ثلاثه ديال النقط. قال لك شوف، قال لك الغنى ماشي في شحال من نهار كتخدم، ولكن في شحال قدرتي تبني واحد المستقبل مالي المدى الطويل. قال لك الخدمه كتعطيك واحد القدر ديال الفلوس، ولكن الادخار والاستثمار تعطيك الحريه الماليه. قال لك كل واحد عنده فرصه انه يبدا صغير ويصبر باش مع مرور الوقت يحقق الراحه النفسيه والماليه ديالو. قال لك ركز على المستقبل اكثر من الحاضر. قال لك الادخار والاستثمار هما اللي غادي تحقق بهم الغنى الحقيقي. والغنى الحقيقي راه كيجي بالصبر، الانتظام، واستعمال الوقت لصالحك، حيت الوقت مهم. هنا مورغان تيقول لنا راه الفلوس مهمه، ولكن الغنى الحقيقي هو اللي كيتبنى مع الوقت والمستقبل. قال لك خدم اليوم، ولكن فكر في غدا، وخلي الفلوس تخدم عليك. ماشي غير انت تبقى ديما تابع تخدم على الفلوس، تخدم على الفلوس، يعني بحال تنقولوا خاصك تمشي تكون حاضر وتضيع وقتك انا باش تشد واحد الصالير يلا يشوف واش يكفيك ولا ما يكفيكش. وصلنا لنهايه الحلقه، وشكرا لكم لكاع الناس اللي تفرجوا في الفيديو كامل حتى الاخر. الناس اللي باقي ما تابونوش معنا يديروا لنا الاشتراك في لاشين، ما تنساوش ليا لايك واحد الكومونتير الا استفدتوا معنا، ونتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.